السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الدرس سنتعرف على المتغيرات في لغة C. والمتغيرات عبارة عن بيانات يحفظها الكمبيوتر حتى يعود استخدامها مرة بعد مرة. نستطيع تخزين أنواع مختلفة من البيانات، فبإمكاننا تخزين الأعداد الصحيحة السالبة والموجبة والتي يشار إليها بالكلمة int مثلا x تساوي 5 أو 9، والأرقام العشرية والتي يشار إليها بكلمة double مثلا y تساوي 3.2.0، والنصوص والتي يشار إليها بسترينج أو char مثلا يساوي مثلا والسبب وراء تعريفنا لأنواع البيانات أو لهذه الكلمات الانت والدبل والشار هو أن كل نوع من هذه البيانات يحجز مساحة مختلفة في الذاكرة. فالذاكرة التي يحجزها متغير من نوع string أو char هنا هنا لم نضع اسم المتغير، يجب أن نضع اسمه. فالذاكرة التي يحجزها هنا متغير من نوع char تختلف عن الذاكرة التي يحجزها متغير من نوع integer، وكذلك تختلف عن الذاكرة التي يحجزها متغير من نوع float. لذلك علينا عند تعريف أي متغير أن نخبر البرنامج عن نوع البيانات التي سيحتويها هذا المتغير. فالمتغير من نوع char مثلا أو هنا ال يأخذ 1 بايت في الذاكرة. ولمعرفة المساحة التي تأخذها هذه المتغيرات في الذاكرة نستطيع الاستعانة بمكتبة بدالة موجودة هنا هي السايز اوف. القيام بذلك نكتب printf مثلا المساحة التي يشغلها متغير من نوع مثلا من نوع integer هي. وبما أني سأحصل على رقم فلا بد أن أخبر هذه الدالة بأنني سأحصل على رقم في النهاية. لذلك علي الإشارة إلى ذلك، وذلك عن طريق علامة النسبة المئوية ثم حرف الدي، والتي تعني أنني سأحصل على رقم صحيح هنا دي، ثم أكتب size of char هنا integer. ثم أضع في نهاية السطر الفاصلة المنقوطة. أقوم بتشغيل البرنامج. تلاحظ أن المساحة التي يشغلها متغير من نوع integer هي 4 بايت. لمعرفة باقي المساحات التي تشغلها الأنواع المختلفة من المتغيرات نقوم بطباعة ذات الجملة مع استخدام نوع البيانات المختلفة. مثلا لدينا char char وshort integer char short ولونج هنا integer، هذه سأغيرها إلى char وهذه إلى short وهذه إلى long وهذه إلى long ثم أقوم بتشغيل البرنامج. لم نضع \n، لذلك ظهرت جميع النتائج في ذات السطر. لذلك حتى أحصل عليها في سطور متفرقة أقوم بوضع \n. هنا \n، هنا لا أحتاج لكن سأضع، ثم أقوم بتشغيل البرنامج مرة أخرى. ستلاحظ أن البرنامج قام بإعطاء المساحات التي تشغلها أنواع البيانات. فالمساحة التي يشغلها متغير من نوع integer على سبيل المثال هي 4 بايت،
والمساحة التي يشغلها متغير من نوع char هي 1 بايت، والمساحة التي يشغلها متغير من نوع short هي 2 بايت، والمساحة التي يشغلها متغير من نوع long هي 8 بايت، والمساحة التي يشغلها متغير من نوع long هي عبارة عن 8 بايت. ولتعريف متغير معين على سبيل المثال أقوم بوضع نوع البيانات أولا. مثلا على سبيل المثال أريد أن أعرف متغير من نوع integer، فأضع integer ثم أضع اسم هذا المتغير، واسم المتغير يجب ألا يكون كلمة مفتاحية. ماذا يعني كلمة مفتاحية؟ يعني يجب ألا يكون كالكلمات التي تحويها لغة السي أو الكلمات المحجوزة في لغة السي. يعني لا يجوز أن أعرف متغير من نوع integer بكلمة int، لأنه سيعطيني خطأ. integer int تساوي 5 مثلا، سأحصل على خطأ، ولأنه يتوقع هنا كلمة مخالفة لint. ولكن لغة السي هي عبارة عن case sensitive، أي عبارة عن حساسة لحالة الحرف، لذلك بإمكاني أن أضع integer لكن في البداية حرف كبير، أو أغير في أي حرف شئت. المهم ألا تكون الكلمات متطابقة. فبما أن لغة السي عبارة عن حساسة لحالة الحرف، فأي تغيير في الأحرف يعني أن المتغير الأول لا يساوي المتغير الثاني، أو أن الكلمة الأولى لا تساوي الكلمة الثانية. كذلك ليس بإمكاني أن أضع هنا قبل المتغير رقم، يعني سأحصل على خطأ. سأقوم بتشغيل للتجريب، ستلاحظ أني حصلت على خطأ هنا. وكذلك لا يمكن أن عند تعريف المتغير أن أضع فاصلة بينه وبين الكلمة، لذلك يجب أن أختار اسم المتغير بعناية. سأعرفه هنا مثلا integer x. هنا قمنا بإسناد القيمة 5 للمتغير x، ولكن المتغير x بما أنه يأخذ بيانات من نوع integer فلديه حدود عليا وحدود دنيا. لمعرفة هذه الحدود سأقوم بطباعة السطور الآتية: print if مثلا القيمة القصوى التي يأخذها متغير من نوع short، سأكتب بالعربي ونسبة مئوية دي، ثم أضع هنا short main. وحتى يتعرف البرنامج على هذا المتغير لابد من استدعاء هذه المكتبة limits.h، وذلك عن طريق استدعائها هنا القيمة القصوى short dot، هنا أخبرنا short dot max وليس min. هنا سأقوم بالقيمة الدنيا التي أخذها متغير من نوع short. سأقوم بطباعة نسخ هذا الكود مرة أخرى. ثم هنا القيمة القصوى التي أخذها متغير من نوع integer، وهنا القيمة الدنيا التي أخذها متغير من نوع أيضا integer، ولكن سأغير هنا بدل short سأكتب integer وهنا integer. هذا الكود لا أحتاجه الآن، سأقوم بتعليقه، وذلك عن طريق هنا أحصل على بلوك كود، أو أنه يقوم بعمل كود من أكثر من سطر، أو بإمكاني أن أحصل على تعليق لكل سطر عن طريق هذه. سأعلق الآن، لا أريده، ثم أعطيه تشغيل. هنا ستجد أن القيمة القصوى التي أخذها متغير من نوع short طبعا هذه بعد n يفترض طباعتها هنا. أقوم بتشغيل مرة أخرى.
هذه هي القيمة القصوى التي يأخذها متغير من نوع شورت تتراوح ما بين 32,000 وسالب 32,000، والقيمة القصوى التي يأخذها متغير من نوع انتجر تتراوح ما بين 2 مليار وسالب 2 مليار. وعلامة النسبة المئوية التي يليها حرف د تخبر الجملة بأن تستعد لإظهار متغير من نوع رقم. يمكننا أيضا تخزين البيانات في متغير من نوع char، والذي سيحتوي على مثلا char مثلا يساوي بإمكان هذا المتغير أن يحتوي على حرف واحد، وبإمكان استخدامه أيضا لتخزين الأعداد الصحيحة السالبة والموجبة. ولكن في حال تخزين الأعداد في متغير من نوع char فإن مجال الأعداد سيضيق ليصبح ما بين سالب 127 و 128. لتخزين الأعداد العشرية لدينا متغيران. المتغير الأول متغير من نوع دبل، اسمه دبل، مثلا 4.0. والمتغير الآخر متغير من نوع فلوت، عفوا يجب أن أعطيه اسم متغير، مثلا b، وهنا cc يساوي مثلا 4. لتخزين الأعداد كما قلت قبل قليل، تخزين الأعداد العشرية لدينا متغيران. الأول دبل والذي يحتوي على مساحة تخزينية كبيرة وهو على عكس فلوت والذي يحتوي مساحة تخزينية أصغر تبلغ 4 بايت، أي أن دبل يبلغ ضعف مساحة الفلوت. لذا فإن نوع دبل يقبل أعدادا أكبر بعد الفاصلة العشرية. إذا أردت طباعة مثلا int if هنا نسبة مئوية دي، ثم أخرج أطبع الCC، هذا الكود لما تحتاجه الآن سأقوم بالتعليق ثم أقوم بالتشغيل. حصلت على 0، عفوا يجب أن يكون if، ثم أشغل مرة أخرى. لاحظ أنني حصلت على رقم هنا. للتحكم بعدد الأرقام العشرية التي تظهر بعد الفاصلة أضع نقطة ثم عدد الأعداد التي أريدها، نقطة 2 مثلا. قوم تشغيل مرة أخرى. عفوا النقطة يجب أن تكون هنا بعد النسبة المئوية 2 وقبل حرف الإف. شغل. حصلت على رقمين فقط، عفوا. ولتعريف متغير من نوع char نستخدم الحرف C مع النسبة المئوية، أي أنني لطباعة المتغير سأقوم بأخذ هذا حرف الألف، نسقه هنا، ثم سأطبعه هنا نتوف هنا نسبة مئوية C، ثم سأطبع حرف الA أو الA ثم أضيع